قبل ما نبدأ الحلقة لليوم حابب أحكي لكم إنه ابتداء من الفيديو القادم راح أخصص حلقة لإعادة تصميم غرفة لأحد المتابعين. إذا حابب تكون غرفتك تابع معي الحلقة لتتعلم طريقة المشاركة. تسع مواد لازم يعرفها المصمم قبل عملية التصميم: الدهان وأنواعه، الأخشاب، أنواع الحجارة المستخدمة في التصميم الداخلي، 4 المعادن، 5 الزجاج، 6 بعض اللدائن مثل الأكريليك والبلكسي جلاس، 7 الأقمشة، وأخيرا الجبصين والجبسن بورد. على فكرة أنا حكيت بالأول 9 مواد وذكرت 8، شايف إنك مش مصحصح؟ أكيد المواد هي كل شيء، ومعرفتنا فيهم وبخصائصهم بتسهل علينا عملية تطوير ومحاكاة الواقع من داخل تصميمنا اللي بيبدأ بحبر على ورق. توظيف المادة بمكانها المناسب والمعرفة بالبيئة المناسبة للمادة هي أداة المصمم الأقوى واللي بتميزه عن الهاوي. الهاوي اللي بيستخدم أي مادة بأي مكان بدون خبرة منه أو معرفة لقابلية هاي المادة للتشكيل والتطوير. امسكوا ورقة وقلم وخلينا نبدأ بالمواد. الدهان، أكيد الجدران خلفية التصميم، ولهيك من المهم جدا أعرف شو نوع الدهان اللي راح أستخدمه، لأنه الدهان بينقسم ل4 أنواع بحسب لمعته وانعكاسيته. النوع الأول الفلات أو المطفي، أقل الأنواع لمعة لأنه مطفي، بيستخدم لتغطية الجدران بفاعلية لأنه ما بيحتاج لأوجه دهان كبيرة لإخفاء أثر اللون القديم. عيوبه ما بيتنظف وبيتلف بسرعة. استخداماته في الأماكن الأقل ازدحام مثل غرف الطعام والأسطح اللي ما بتنلمس كثير مثل الأسقف. النوع الثاني الإكشل، من الأنواع المنتشرة أكثر من المطفي، لمعته أكثر من الأول بقليل، أشبه ما يكون بقشرة البيض زي ما اسمه بيحكي، وبيعتبر أرقى من الفلات كجودة. استخداماته للمناطق قليلة ومتوسطة الحركة مثل غرف الجلوس والممرات والمداخل. النوع الثالث الساتن، أكثر الأنواع استخدام، لمعانه مخملي وأسهل من ناحية التنظيف من الأنواع اللي انذكرت، واللي بيخليه الخيار الأفضل للمناطق الأكثر حركة مثل المطابخ، مناطق العائلة، الحمامات وغرف الغسيل. ويعتبر من الأنواع الصعبة من ناحية الدهان لأنه بيحتاج لدقة باتجاه الفرشاة، لأنه راح يترك أثر أو ضربات إذا ما تم دهانه باحترافية. لمعته متوسطة، منظره جميل، بتميز بمقاومة الرطوبة والعفن. من عيوبه كشف تعرجات السطح المدهون بسبب انعكاسه. النوع الرابع هاي جلوس أو اللامع، الأكثر لمعان من الأنواع اللي انذكرت، أكثرهم جمال وانعكاسية، سهل التنظيف والمسح، بيتحمل التشخيط والتجريح، ويعتبر مثالي للأبواب وخزائن المطبخ بالإضافة لدهان الجدران. ومن المهم هون الإشارة إنه عملية التأسيس له قبل الدهان أساسية لهذا النوع عشان ما تبين العيوب اللي ذكرناها من قبل. الأخشاب بشكل عام تنقسم الأخشاب إلى نوعين رئيسيين: أخشاب طبيعية وأخشاب مصنعة. المصنعة مثل MDF، وهو النوع الأشهر، بيستخدم بشكل أساسي في حفر CNC وبتميز بسهولة تشكيله، لكنه طري وبتلف عند تعرضه للرطوبة، لذلك بيحتاج لمعالجات خاصة إذا تعرض للماء. وهو بالأساس عبارة عن نشارة خشب مخلوطة مع نوع من الغراء ومكبوسة بضغط متوسط. النوع الثاني هو البلايوود أو المعاكس، هو عبارة عن مجموعة طبقات من قشرة الخشب مصفوفة فوق بعضها بطريقة معاكسة، ومن هون اكتسب اسمه. بتميز بصلابته وقابليته للثني، بيستخدم في قطع الأثاث خاصة الكراسي وطاولات المكتب. النوع الثالث هو خشب اللاتيه، طبقتين من القشرة بالوسط مكعبات من الخشب الطبيعي على شكل ساندويتش، بيستخدم بكثرة بغرف النوم وطاولات الطعام، وكمان لتغطية المساحات الكبيرة. القسم الثاني من الأخشاب هي الأخشاب الطبيعية، بيتفرعوا لأخشاب لينة وأخشاب صلبة. اللينة مثل خشب السويد أو الباين من أكثر الأنواع انتشاراً، سهل القص ورخيص. من عيوبه كثرة العقد اللي بتشكل ضعف للمنطقة اللي بتحتوي العقد وقابليته للكسر، بالإضافة لسهولة تلفه أثر العفن. هذا النوع بيستخدم بالأثاث بكثرة وخاصة الأسرة والكراسي. وعندنا خشب الزان البيتش، من الأخشاب الشائعة كمان، لكنه أغلى ثمنا من السويد بقليل. بتميز بأنه أبيض بدون نقشة واضحة إلا نقاط صغيرة، بيستخدم بشكل أساسي للحفر في الأثاث المصري أو الدمياطي. من عيوبه قصر شجرة الزان، بالتالي قياسات الألواح صغيرة نسبيا، ومن الممكن تعرضه للعفن والتلف إذا ما تمت معالجته بشكل الصحيح. وفي عندنا كمان الأخشاب الصلبة مثل خشب السنديان أو الأوك بالإنجليزي، من الأخشاب اللي بتتحمل ظروف قاسية وبتتميز بالنقش الجميلة الخالية من العقد. بيستخدم لأثاث الحدائق وفي البناء وأعمدة المعرشات. خشب الأرز سيدر،
من الأخشاب اللي بتتحمل ظروف قاسية كمان، تتميز بقشرة ملونة بلونين غامق وفاتح. أشجاره بتنمو في حوض البحر المتوسط، بيستخدم في صناعة السفن والقوارب، بتميز بمقاومته للماء إذا ما تم معالجته بالشكل الصحيح. أحيانا بيستخدم كأحواض للمغاسل الفخمة وأحواض المطبخ. وفي عندنا كمان خشب الورد البادوك، مصدره أفريقيا، لونه مائل للإحمرار أو الورد الغامق، صلب ومصمت، بيستخدم في الآلات الموسيقية والآلات المحفورة المميزة والثمينة لأنه غالي الثمن. خشب الساج أو التيك، نقشته ملكية ورائعة، بيستخدم في الأرضيات الصلبة، الأبواب والشبابيك وأثاث الحدائق. مثل ما الحجارة مهمة للمعماري فهي مهمة كمان للمصمم الداخلي، وبشكل عام تنقسم إلى 3 أشكال رسوبية مثل الحجر الكلسي، اللايمستون أو الجيري، واللي بنشوفه بأغلب واجهات المباني في بلاد الشام. ساندستون الحجر الرملي، أشبه ما يكون باللايمستون، أغلب استخداماته للواجهات سواء خارجية أو داخلية. حجر الترافنتين لونه وردي أو بني فاتح، استخداماته واسعة في التصميم الداخلي بجدران الحمامات، جدار الباك سبلاش للمطابخ، بلاط برواز المسابح. الحجارة المتحولة مثل الرخام بالأرضيات الرائعة، وحتى قطع الأثاث مثل الطاولات والجدران والجداريات، أساسي في المطابخ والحمامات طبعا لأنه عازل طبيعي للماء. الحجر الزيتي استخداماته في المواقد والجدران المميزة والأكسنتوز. الحجارة البركانية مثل الجرانيت اللي بتميز بألوانه الرائعة، الأحمر والأخضر والكريمي، وهون لازم ننتبه إنه ألوانه حادة وصريحة، ونتذكر إنه راح نقيد الألوان اللي ممكن نستخدمها في التصميم بحال استخدامنا للجرانيت لأنه لون بحد ذاته. استخداماته متعددة من بلاط جدران، أسطح مطبخ وبعض الطاولات. المعادن لها دور كبير بإظهار التصاميم الفخمة، خطوط الستانلس الذهبي مع الرخام بالأرضية والجدران المرصعة، طاولات القهوة، النايت ستاند، وحتى طاولات الطعام. النحاس بيستخدم في وحدات الإنارة والطاولات الفخمة، حنفيات، بطاريات المطبخ وبعض الجداريات الجريئة. الزجاج يعتبر عنصر بناء أساسي للفراغ الداخلي، هو الشباك والباب، ولما يكون الزجاج مصفح بنسميه سكرين. يستخدم براويز اللوحات، الطاولات وقطع الزينة المنوعة. ولا ننسى انه بيسمح بدخول اشعة الشمس، بالتالي رفع حرارة المكان، وفي هاي الحالة لازم نراعي مكافأة التدفئة والتبريد لإله. من ميزاته قابليته للتطويع، وإله ألوان وأشكال ومجسمات مختلفة. اللدائن أو البلاستيك، وأهمها الأكريليك والبلكسي جلاس الموجودين في القواطع وحدات الإنارة وبعض الأثاث، ممكن يكون بديل للزجاج، بالإضافة لوجوده في الإكسسوارات ولوحات الإرشادية. وحتى صار يستخدم في المرايا كبديل للزجاج واللي اسمه بلكسي ميرور. سابعا الأقمشة اللي بتشكل النسبة الأكبر في الفراغ لأنها بتوفر النعومة والملمس الدافئ القريب للإنسان. بنشوفها في البرادي، الأغطية، قطع الأثاث اللي ممكن تحمل ألوان وزخارف وملامس لا تعد ولا تحصى. الجبسين والجبسن بورد، واللي يعتبر الإيد اليمين للمصمم. ليش؟ لأنه بيساعد بتشكيل أجسام بتعطي الشخصية الأساسية للفراغ بكلف رخيصة وجهد بسيط جدا. والجبسين بيستخدم بتشكيل حروف وزوايا الأسطح والبحرات وبراويز الجدران وبعض النقوش في المساجد والمحاريب. والجبسن بورد هي ألواح مكونة من وجهين ورق وحشوة من الجبسين بسماكات وقياسات مختلفة، أشهرها 120 في 240. استخداماته متنوعة في القواطع والأسقف، في البحرات والشراشف، الجدران في التصفيح، وحتى بيستخدم لعمل رفوف واللي أنا ما بطيقها لكنها موجودة ومستخدمة. وفي عندنا البلاط واللي صار له أشكال وأنواع كثيرة وصار يصعب إحصائها، منها بلاط الموزايكو والبورسلان، السيراميك والرخام والحجر بشكل عام مثل ما حكينا عنه قبل شوي. وفي كمان بلاط الفوم، وجديد صار في بلاط على شكل الرخام لكنه مصنوع من مادة بلاستيكية لها نفس شكل وحتى ملمس الرخام الطبيعي. وأخيرا السجاد والموكيت يعتبر من أهم عناصر تجميع قطع الأثاث مع بعضها، ويستخدم لخلق مناطق لقطع الأثاث المتفرقة. والسجاد مصادره تركيا وإيران وحديثا صار الصين، وتعتبر السجادة الإيرانية الأغلى على الإطلاق. السجادة هي قطعة بتعطي انطباع وشخصية للمكان لأنها بتحتوي على أشكال وزخارف عديدة ومتنوعة. أما بالنسبة للموكيت فأغلبه بيكون سادة وبيستخدم لتغطية مساحات كبيرة، وأحيانا بيكون بالنهاية مدروس زي السجاد. بيجي على شكل رولات بملامس وقياسات مختلفة. من أشكاله كمان بلاط الموكيت اللي بيستخدم في الغالب للمكاتب،
وهون بدي أحكي إذا أنت حابب تشارك معنا بحلقة صمم غرفتي، راح تلاقي إيميل بصندوق الوصف بعتلنا عليه صور غرفتك للأربع اتجاهات طولها وعرضها. تأكد أنك عامل اشتراك ومفعل زر الجرس وعامل لايك للفيديو. هذا كان موضوعنا لليوم، كنت معكم أنا محمد المغربي، بنشوفكم على خير، سلام.